السلام عليكم الخوت، تبارك الله عليكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم نحلوا واحد المشكل ديال الويفي اللي كتكون عيانه. انا مكونيكتي بهذا الويفي ديال دي لينك. اول حاجه غديرها خصك تمشي لديماغاج، كتكليك على ديماغاج وكتكتب سي ام دي. السي ام دي هي يعني كنقولوا يعني هو يعني العقل ديال الحاسوب. كتخرج لك بحال هاد الشاشه هذه، كتكتب هنا اي بي كونفيغ. كونفيغ بحال هكا كما كتلاحظوا اي بي كونفيغ. باش نوضح لكم شويه وصافي. اي بي كونفيغ كتكتبها بحال هكا. اوكي، موراها كتبرك على اونطري. كتبرك على اونطري، كتهضر معاك، كتظهر لك واحد الباترن هنايا. هذا الرقم السري هو هذا الرقم اللي غنهضروا به. هو هذا كتكون بيرسل باغ ديفو، وباللغه الانجليزيه كتكون ديفولت جيت واي. هذا هو الرقم اللي غنحتاجه، هو هذا. اوكي، 192 نقطة 168 نقطة واحد نقطة واحد. اوكي، غنربطو هادي ولا نسدوها وغنمشيو لجوجل نفتحو فايرفوكس ولا جوجل، وكنحطو ديك الرقم اللي درنا ولا كنكتبو نكتبوه يعني. وصافي. في التالي كدير نقطة. في التالي ملي تكتب هاد الرقم دير نقطة في التالي ولا بلاش. المهم بعض الأحيان ملي متخدمش كدير نقطة. مرحبا بك معانا في مرحبا بك في الراوتر ديالك. كتكون نورمالمون ادمين، وفي بعض الروتورات كتمشي وكتقلب الروتور كتلقى اليوزر نيم والباسورد. ادمين هذه ماشي ديال الويفي، هذه باش تدخل على الموديم ديالك. هنا انا غيرت المود باس، غنكتب المود باس ديالي حيت انا ديجا غيرته. وهذه يعني كتكون بعض الخطرات ادمين. ولاني شوف يعني راه كتكون في الظهر ديال الروتر ديالك كتكون هذه. انا بدلته نو با اوكي بحال هكا. صافي كيظهر لك بحال هكا. كتمشي للستاتوس، كتبرك على ستاتوس بحال هكا وكدير ريفريش ستاتوس بحال هكا. وصافي كتمشي للمانتونونس. يمكن لك تدخل هنا لهاد الراوتر وستاتيستيك ودير ريفريش، ولكن هذا كيرفريشي يعني كلشي. كدير ريفريش وكتكليك على المانتونونس. كتمشي كدير سيف اند ريبوت بحال هكا وكتكليكي عليها. كتعاين واحد شويه. الموديم ديالك غادي يطفى وغادي تسرو ديمارا وغيولي يشعل من جديد. اوكي، المهم لاحظوا معايا خوتي. ها هو هذا ها هي الانترنت مشات كما كتلاحظوا. الموديم راه تسرو ديمارا دابا. هي انا شويه عندي يعني الانترنت صافي لو كونيكسيون اتي غياني لي تيزي، يعني غتولي تطفى وتشعل. ها هو هذا كما كتلاحظوا، هو دي لينك ديالي كيظهر كما كتلاحظوا. دابا راه غيبدا يخدم مزيان يعني بانترنت جديده وانترنت زوينه، يعني يخدم واعر كما كتلاحظوا. دابا الانترنت ديالك غتخدم مزيانه وكلشي ان شاء الله باذن الله يكون مزيان ومزيان بزاف. المهم نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الدرس هذا، وتبارك الله عليكم الخوت. ونتمنى ان شاء الله تستافدوا من دروس واحده اخرى ان شاء الله باذن الله. نديروا بزاف ديال الدروس. نتمنى ان شاء الله باذن الله تستافدوا، وتبارك الله.